واش الخوت، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد و vlog جديد. قبل ما نبدا كنبغي نشكر ديما الخوت اللي كيشجعوني، كيخليو لنا like، commentaire. كنشوفكم الخوت. اليوم ان شاء الله عندنا واحد ال trip الى مدينة الصويره، مدينة الرياح. غنمشيو ان شاء الله تما ن partager معكم الاجواء، الطريق، المناظر، راكم عارفين. الاصدقاء، ال matériel ديالي راه واجد واجد. عندي هنا la tente، كرسي، المهم كاع المسائل اللي غنحتاج. على بركة الله، عندي تقريبا شي 160 كيلومتر تاع الطريق من اورير الى مدينة الصويره. على بركة الله الاخوان، let's go. راني مازال شاد الطريق. عطي البحر، اللهم بارك، وزربيه، الله الا زربيه، تبارك الله. داكشي علاش كيقول لك احسن عوميه ديال الصباح. عطي راه بحال la piscine. دابا لقيتوني يلاه في ال village تاع تامر. كاين واحد المنظر هنا واعر، اللهم بارك. عطي هاد الخضوريه هادي كاملة كلها بنان. هاد البلاصة الخوت تاع تامر راه معروفة بالبنان البلدي، عندهم بنان زوين، اللهم بارك. تبارك الله، هاد المساحة كاملة مزروعة بنان. ديك التوشيه الخوت شحال هزاها شي. دابا هادشي كامل هزها العليقه الصغيرة هي. واللهم بارك الغواني، todo le Maroc، toute direction سكارافانسا 3 MA وزقاو لقاو تسنت المنزلة ديال مولاي بو عزه مول الخبزه. او يا وليدي، وقعد ولا بعد، الدنيا راه حرب، لازمك تعيشها سكارة، يا تربح يا تموت، يا تخسر يا تباص. المهم الاصدقاء، بقات لي تقريبا شي 80 كيلومتر على صويره. في تيتامر تقريبا بشي 15 كيلومتر. بقى نريحو شوية ونفطروا، وباقي كاع ما فطرت. هادي دابا 10، المهم قريبه 10:30. نروحو ان شاء الله نفطروا بما تيبرد شوية الموتور. الفطور ديالي المتواضع هو هذا. نفطروا ان شاء الله ونكملوا الطريق. راني مازال شاد الطريق الاخوان، وضروري الا كان شي منظر زوين partager معكم في الطريق. كما كتشوفوا واحد المنظر هنا، يا سلام، الشجر، اللهم بارك. كاين واحد بحال piscine، بحال شي شريج هنا. كنكونوا وصلنا لل village المنار. شوفوا واش باقي عندنا شي l'essence. درت شي 40 درهم الخوت من اورير. الرئيس بخير، دير لي واحد 10، دير واحد 20 كاع. كان باقي عندي l'essence، قلت زعما نزيد واحد 700 ريال باش ديني direct للصويره ان شاء الله. كربيراتور الدراري اللي مركب واخا هكاك ما كتاكلش بزاف، والله العظيم. درت تقريبا 40 درهم جابتني من اورير حتى لتمانات، راه مزيانه ومازال باقي فيه l'essence كما شفتوا، يعني غاضرب بيا مازال واحد ساير باقي. نريح نشرب واحد القهوة عند هاد. السلام عليكم، تبدا بخير. كي درتي ليها؟ بقات لي تقريبا خوت شي 40 كيلومتر الصويره، ما بقاش ليا بزاف. المهم الاجواء ديال سمومو هي هذه كما كتشوفوا. كنكون وصلت لمدينة الصويرة. المهم راه الاتجاه تاع الكورنيش هو هذا. دابا انا بغيت نمشي لواحد ال camping الخوت، كما كتشوفوا الطريق اللي بالليموني هي اللي خصني نمشي معاها حتى النقطة، هي راه تراسيت النقطة هنا في ال Maps، هي هاد الحمراء هادي. المهم هذا ال camping الخوت ها هو كما كتشوفوا السمية ديالو Camping Esprit Nature. المهم غنمشيو ان شاء الله تما فين غنحط la tente ديالي ان شاء الله. بقات لي تقريبا الخوت شي 2 كيلومتر ولا 3. هادشي باش زوين ال Maps الخوت، كتراسي النقطة اللي بغيتي تمشي ليها ولا البلاصة وكيديك direct كيوريك الطريق، فهمتوا plan. بالنسبة لهاد ال Maps اللي كنخدم بها الخوت راه بلا connexion، سميتو Maps Me راه معروف. كتقلب على البلاصة اللي بغيتي، كترسم النقطة ديالك، كيوريك الطريق. بحال دابا انا وانا غادي direct لهذا ال camping، ها هو راه عاطيني الطريق، عاطيني كلشي. واحد القنفود ميت، عرفت شكون هذا اللي طحنو. بقى شي 15 دقيقة ديال الطريق اللي ضربت، واخيرا وصلنا للطريق ديال ال camping. هي هادي، كاين واحد البراد هنا. بالنسبة لهاد ال camping الخوت اللي غادي ليه دابا، الصراحة ما عنديش عليه شي فكره، غير طلع ليا في ال Maps وانا ندخل جوجل قلبت عليه، بان ليا زوين، قلت راه نجي ليه. ايه الطريق كي داير هنا. هاد نفتحوها واحد شوية بعدا. عطي واحد الطريقة الخوت والعذاب اصاحبي. مهجور عاطيه، ما كيدورش حس بنادم انا ولا حس شي واحد. بقات ليا تقريبا شي 2 كيلومتر ونوصل ليه. دابا راه وصلنا لل camping. كيبان لي هادشي يا سلام، ولكن ما كاينش شي واحد نهضرو معاه. ال réception الخوت هي هادي، نشدو هاد الطريق هادي، غنحط la tente ديالي فشي قنت هنا ونريح tranquille مع راسي. غنجيبو ان شاء الله فيه شي دويره ونقول لكم الاثمنه وكلشي. اللي باغي الطبيعة، اللي باغي يبعد من صداع المدينة يجي هنا. واحد سيمانه جيب معاك ما طيب وما تاكل. شوفوا شي واحد انا نسولو عليك مولانا. هاد ال camping الخوت صدق ديال شي قاوريه واقيلا، واحد الفرنساويه قالت لي جيب لي اوراق ديال الموتور. نعطيوها الوراق ديال الموتور تشوفهم. But I need your identity card, please. Yeah, okay. Tin. Oui. I can swim now? Yes. I can swim. Yes. Yeah, okay, thank you. Yes. المهم الاصدقاء كما شفتوا 100 درهم الليلة، فهمتوا plan، ولكن عندك الحق تعوم في la piscine، يعني داخل فيها la piscine. ان شاء الله نكتشفوه ونبارطاجي معكم كلشي. غنحط la tente ديالي ان شاء الله هنا، الجليسه هادي هنا، يا سلام. كما كتشوفوا معايا الاصدقاء ديال الجليسه ديالي، la tente ديالي، موتور حدايا، داكشي يا سلام. الحمد لله بعدا اليوم جا زوين الصراحة. راكم عارفين صويره راه كيكون فيها الريح، اللهم بارك. كاين شوية ديال الريح ولكن خفيف، ماشي داك الريح اللي كتعرفوا. دابا غادي نرتاح واحد شوية، غنمشي نضرب واحد العومه في داك la piscine، نبارطاجي معكم، وغنجيبو شي دويره ان شاء الله في هذا ال camping ونبارطاجي معكم كاع شنو كاين فيه باش تاخذوا فكرة اللي بغى يجي. اجواء يا سلام، عطي واحد ال calme هنا اللهم بارك، وال calme كتسمع الفراخ. اول مرة الصراحة كندير هاد التجربة ديال التخييم، ما عمري خيمت الصراحة في شي بلاصة، عطي احساس واعر. دابا ندوز هاد الليلة هادي هنا يا سلام. هادي كتشارجا الخوت، وحتى الثمن ديالها ما غاليش، دايرة شي 40 درهم في هاد البلاصة USB كما كتشوفوا، Type C ومجهده اللهم بارك. Power bank الخوت ضروري راكم عارفين. كما كتشوفوا معايا الاخوان la piscine هو هذا، داكشي ناضي اللهم بارك، الماء ديالو نقي وكبير اللهم بارك. كاين هاد الكريسات هنا الخوت راكم عارفين اللي بيريح، واحد العومه ناضيه هنا غتكون ان شاء الله. انت ترولاكسا مع راسك. وهادي باش عجبني الخوت ما كاينش حس ديال الصداع، مرة مرة كتسمع شي طوموبيل دايزه هنا، مع كاين واحد ال chantier مورانا صافي، هادشي اللي كتسمعو الطيور. هادو واقيلا شي لعبه هادي، لا على حساب الدراري الصغار تلاحو direct la piscine. الله الا جلسه tranquille. نضربوا الاصدقاء دابا بواحد العومه يا سلام. أصدقاء نكملوا ال camping ديالنا شنو فيه. المهم هاد البلاصة الخوت فيها الاستقبال، فهمتوا plan؟ هنا فين كتمشي كتخلص اللعيبات، كتشوف شنو انت باغي. كاينين الشومبرات كيتكراو هنا، واحد الطريق هنا ما عرفتش فيها. المهم نكتشفوا هادشي كامل مازال. كاين واحد اللعيبات هنا بحال داكشي ديال بحال قلتي مغامرات، فهمتي plan؟ كتطلع مع الشجار، كدوز مع هاد اللعيبة هادي، كتعلق، كتطلع مع الدار هادي، داكشي زوين الصراحه. بالنسبة اللي عنده الدراري راه غادي يتبرعوا هنا، يا سلام، ما كاين جري. كاين هاد اللعيبة هادي علاش كيتبومباو؟ راه خدامه داكشي، يا سلامه. هادشي العزيز على الدراري الصغار، بقى يتعلق مع هنا ويدخل مع هنا هاد الشبكة هادي عاوتاني يدخل مع هاد، يطلع مع الشجرة ويدوز مع هاد الشبكة هادي باش نشوفوا الخوت ديك الجهة الاخرى. كاين التويشيات هادو هنا، كنظن ديال صحاب ال ski ولا صحاب les rollers كنظن. كاين هاد الصومعه الصغيره، كاين هاد التويشيه هادي، كاين هاد البير هذا. فين هو الماء؟ البير ديال التراب. هادشي راه كبير، اللهم بارك. كاين واحد البلاصة اخرى ثاني هنا، كاين هادشي كيبان ليا مهجور. كاين هاد الكريسه الاخوان هنا بالخشب، تقدر تحط la tente ديالك هنا، ما عندكش مشكل، فهمتوا plan؟ حط la tente ديالك هنا، يا سلام، ما عندكش مشكل. اي بلاصة هنا عجباتك حط فيها la tente، ما عندكش مشكل. غير هاد البلاصة شوية بحال شي صحراء، ديك البلاصة اللي فيها الخضوريه مزيانه. كاين الخوت هاد الدار هادي هنا غالبا كتكرا ديال الخوت. اجواء ديال camping الاخوان هي هادي كما كتشوفوا، اجواء يا سلام. كاين شي طوموبيلات هنا ديال الكوار، كاين شي 4 هنا ولا مع 3. البلاصة فين تنشر حوايجك. هادي راه اصدقاء كنظن انها طواليت ولا ديال العيالات هادي. نمشيو للجهة الاخرى. بان لي داك الشابو ديال الرجال هي هادي. كاين هاد الروبينيات الخوت هنا، اللي بغا يصبن شي حاجة ولا اللي بغا يغسل الماعن ديالو ما عندكش مشكل. هذا مول ال moustache هو ديال الرجال. كما كتشوفوا معايا الخوت داكشي راه يا سلام. اش بيتي مازال 100 درهم فيها هادشي كامل. انت هنا عندك فين تبدل الحوايج، الدوش هذا. انت دوش مع راسك ما عندكش مشكل. خوت كما كتشوفوا معايا داكشي راه يا سلام ونقي، اهم حاجة هي النقا. الاجواء هي هذه كما كتشوفوا. الخيمة ديالي ولا ما يطير فينا هو داكشي زوين الصراحة. حط la tente ديالك هنا، الدوش هو وحدك، la piscine هو في ديك الدورة، يا سلام. تجي دوز هنا واحد 4 ايام ولا 3 ايام. وبالنسبة للطريق الخوت راكم عارفين راه ما كاينش transport هنا لا يجيبك هنا. الا عندك موتور ولا طوموبيل غتكون احسن، الا ما عندكش مركوب راه صعيبة شوية، راكم عارفين. ايوا الاجواء ديال ال camping الصويره هو هذا. بالنسبة للنمره ديال هذا ال camping والسميه ديالو كما كتشوفوا هي هذه. وهادشي اللي كاين الاخوان. احنا الاصدقاء في مدينة الصويره، المدينة الجميلة. الصراحة الجو زوين والله الا جوال، ما كاينش داك الريح اللي كتعرف. هذا نشوفوا فين كيبان. المهم الاصدقاء راه وصلنا لل parking، كتحطوا الموتر ها هو هنا. الساعة نمشيو نكتشفوا مدينة الصويرة الجميلة. لا حتى الخوت هو عامر هادشي بالكوار، اجانب كتعجبهم مدينة الصويرة. مدينة الصويرة التاريخية، هاد المدينة الخوت راه عندها تاريخ كبير. من البني ديالها اللهم بارك كي داير. كاين شي جزر داخل وسط البحر. واحد المنظر اللهم بارك كي داير. القوارع، عطا الله القوارع هنا. هذا بحال 60 درهم مليح، اما داك بحال 60 60. هنا الاصدقاء كيسالي ال vlog ديالنا ديال اليوم. بارطاجيت معكم مدينة الصويره، camping. نتمنى يعجبكم الفيديو الخوت، وما تنسوناش من ديك like، شي commentaire واشتراك في القناه. نتلاقاو في فيديو جديد.